هذا واحد من افضل الواجيو برجر عندي في ابو ظبي بال Swiss butter، وصوص ال entrecôte عندهم رهيب، هذا هو اللي متميزين فيه. شوفوا البرجر مش طبيعي، كثير رهيب، الجبنة والبصل اللي فيه وال pickles مش طبيعي. وفي نوعين عندهم من اللحمه، في ال beef filet وفي عندهم ال rib eye. بنصحكم تطلبوا ال rib eye لانه كثير اطيب. لازم هيك تغرقوها بالصوص. Wow، انا بالعادة بحبها هيك تكون medium well، شوي احمر من جوا مش كثير. بنهيها بإشي كثير يسرسح اللي هو مشروب الفراوله عندهم، مش طبيعي. هدول هم افضل نوعين sweet عندي، ال pain perdu وال chocolate fudge. هاي اكثر، هاي رهيبه، بتيجي معاها ice cream، بتكون تقريبا نفس عجينه ال French toast. شوف كيف ال ice cream مع العجينة والكراميل. بو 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 بو. وهاي ال chocolate fudge، شوف كيف ال ice cream تنزل على ال chocolate fudge على الكيكه نفسها. يا حبيبي ليك المنظر.